اخوان. شوفوا هاي هنا، هاي هنا بالحديقة بالسيدية اخوان. سبحان الله سبحان الله. شوفوا الحرارة شلون تطلع من باطن الارض. هذا هسه من طلعت الدوام جلبت انتباهي المكان، وكأنما دا يفور من الحرارة. سبحان الله العظيم، سبحان الله ربي، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. اخوان هذا الموقع يعني عشر العام بالسيدية، الشارع اللي يدعى الحلة. النار، الحرارة، ما اعرف شنو، سبحان الله، فقاعات دخان من تحت الارض، يعني اذا تلاحظون. سبحان الله ربي، لا اله الا انت وحدك لا شريك لك. سبحان الله.